بعد الأمطار اللي شهدتها مدينة بعقوبة يوم أمس. حقيقة كان هذا الهطول الأمطار الأول منذ 10 سنوات، نزل ما قيمته تقريبا 65 ملم من الأمطار. حدثت إشكاليات كبيرة في مدينة بعقوبة، اضطرتنا إلى دعوة خلية الأزمة للانعقاد. اليوم جلسنا مع خلية الأزمة، وكان الحضور بكل أعضاء. ناقشنا الإشكاليات اللي تعاني منها مدينة بعقوبة فيما لا يعني لو حدث هطول الأمطار مثل ما حصل يوم أمس. اتخذنا قرارات، منها تقسيم القواطع على مدراء الدوائر، أيضا منها تجهيز كل الكادر الموجود بآليات حديثة. هذه الآليات تدخل بشكل مباشر عبر مدراء الدوائر لإنقاذ أي عائلة أو أي دار ممكن أن يتهدم أو أي دار ممكن أن يدخلها هذا الماء. ناقشنا بشكل مستفيض كل الإشكاليات اللي اعترت يوم أمس. دوائرنا راح تكون بهبة الاستعداد، كل الكادر راح يكون بهبة الاستعداد من أجل التواصل مع المواطن، والتليفون اللي راح يكون موجود على شاشة قناة ديالة حتى يتواصل مع كل المواطنين في الإبلاغ عن أي إشكاليات عند حدوث أي فيضان أو أي هطول الأمطار. لأنه اليوم تعرف حضرتك شبكات المجاري اليوم في طور الإنشاء في محافظة ديالى، إلى أن يتم إنشائها إن شاء الله ستعمل الخلية على حل كل الإشكاليات.